السلام عليكم متتبعي الغزالين ديالي، لاباس عليكم؟ بخير، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي ظروف جيدة ان شاء الله. كما كتشوفوا جيت ن partager معكم واحد l'adresse surtout البنات و en général العيالات اللي باقي ما فصلتوش الجليلبات ديال العيد والقفيطنات ديال العيد ان شاء الله، لان راكم عارفين تقولوا لي لا واش حنا نفصلوا من دابا، واش غير خيطوا من دابا. mais الخدمة د رمضان الصراحة كنشوفوا غير حنا عندنا كتكون صعيبة الخدمة ديال رمضان، تنخدموا على طول العام، mais الخدمة ديال رمضان بوحدها كتبغي تشديها على تيساع، كتبغي تحبسي على تيساع، يعني تشدي داكشي اللي غادي تقدري انك تخدميه وما تحاشميش مع الناس. اما الا كان غير تبقاي تاخدي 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 في les commandes وفي الاخر و fin de compte شي مخدوم، شي ما تخدمش، شي ناقص في الطول، شي ناقص في العرض، شي هذا. وحتى البنات في l'atelier عندنا تتكثر عليهم الخدمة، صافي ما كيشوفوا باقي لهم شحال من حاجة ما تخدماتش، ما كيقدروش، كيوليو غير كيبرولوا كما كنقولوا. المهم هذا ماشي موضوعنا، هذا موضوع بوحدو الصراحة، ولكن دويت فيه بزاف حيت دار ليا stress، دار ليا الاراره. هاد الخدمة ديال رمضان الصراحة كتعذب ديال بصح. ايوا نطلبوا الله لا يحاشمنا ان شاء الله مع les clientes ديالنا. Les clientes ديالنا اللي غتشوفوا هاد la vidéo هادو ما تخلعوش، السلعة ديالكم راه كما القاعدة غادي توجد ان شاء الله قبل من في النص ديال شعبان ان شاء الله. كيما مولفين كنعطيو السلعة في النص ديال شعبان، ما كنخليوش السلعة تطول عندنا. وغنرجع معكم للتويبات. الصراحة هاد السيد هذا عنده ما يتقال، عنده le choix بزاف ديال بزاف. اكيد غادي تحيروا الا جيتو لهاد المحل، عنده الجديد ديال بصح، surtout في المبرة، في التليجة مبرة، في la mousseline، في ال drap de soie، في الكريب، اي حاجة اي حاجه، في l'organza deux pièces، la soie، كلشي كلشي اللي بغيتو غتلقاوه عند هاد السيد هذا. الصراحة عنده داكشي غزال ديال بصح، و البروكار، تليجه، جوهره كما كتشوفوا، جوهره بالالوان وبالاشكال. الصراحة عنده داكشي غزال يا البنات، وصراحة الا جيتو عنده ما غاديش تندموا. انا جيت باش انا عندي الفوق ديال الجلابه، بغيت ندير جليلبات دسوس ديال هاد العيد ان شاء الله الرحمن الرحيم. مشهيه انني ندير، عندي مناسبة خاصة ان شاء الله، ومشهيه انني ندير جليلبات ديال السوس دي، سوا ليا سوا الوالدة ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ن partager هم معكم. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي وتمشيو تشوفوا هاد السيد. الصراحة عنده داكشي غزال. L'adresse ديالو كاين في اتواب ابيدار، كاين في سوق الحريه، pardon، كاين في سوق الحريه. الصراحة عنده داكشي غزال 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 يا البنات، عنده الكوبوات وعنده بالمتر. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo ديالي ونتلاقاو في فيديو جديد.